منبلش هذا الفيديو يا جماعة الخير مع كريستين شاهين. خلوني فرجيكم كم فيديو للشبيحة الجدد. هي هي كريستين شاهين، شبيحة من الطراز الرفيع، محبة وعاشقة صرامي حسن زميرة في لبنان، محبة لحزبالة لدرجة ممكن تقولوا انه ابوها كان من جماعة الحزب. كريستين من صبايا العطاء بس الفرع اللبناني، بتحب توجه لكم رسالة وتقول انه جدي مات، جدي الضامن ومعه قتلوه، قتلوه يا جماعة الخير، انتم ما بتعرفوا شو يعني قتلوه بالسويدة بعد ما حلقوا له شواربه. دمه ودم كل شهيد راح برقبة كل سوري. دم كل شهيد راح في رقبتنا نحن السوريين. بس خبرينا جدك مات ولا عاش؟ عم يبعتوا لي انه عايش، لقوه. على قناة الميادين نفسهم هذول الجماعة شلة واحدة محبوسين في مزبلة واحدة، بتطلع وبتقول بعده عايش،